في هذا الفيديو غنديروا انا وياك واحد التجربة ديال التنويم المغناطيسي. اهم حاجة هو انك تحط التليفون، تزيد في الصوت وتبع التعليمات اللي غنقول لك. كيف ما قلت لك، حط التليفون en face ليك وزيد في الصوت وتبع التعليمات اللي غنقول لك. اول حاجة غادي تقابل يديك مع بعضياتهم كيف ما كتشوف داير انا في الفيديو، وغادي تغمض عينيك وغنبغيك تخدم الخيال ديالك. خدم الخيال ديالك مزيان مزيان. تخيل باللي يديك وسط منهم المغناطيس، وسط منهم العيار، وكيف ما كتعرف الا كان العيار وحده سالبه وحده موجبه، يعني يديك غيبقاو ينجذبوا لبعضياتهم حيت وسط منهم العيار. à chaque fois كتخيل داك العيار كتحس بداك الانجذاب ديال العيار لبعضياتهم، يعني يديك وسط منهم العيار، يعني غيبقى ينجذبوا اكثر واكثر، مزيان، اكثر واكثر. à chaque fois كيقربوا لبعضياتهم كتحس بالقوة ديال العيار كتزاد اكثر واكثر، مزيان، اكثر واكثر، مزيان. دابا كتزاد اكثر واكثر القوة ديال العيار. لما كتسمع صوتي وكلامي كتحس بلي ديك القوة ديال العيار كتزاد اكثر واكثر، اكثر واكثر، مزيان، اكثر واكثر، لدرجة انني غنحسب من 1 حتى 3 يديك غيتلاصقوا. 1، 2، 3، يديك شي تلاصقوا، مزيان. دابا غادي تحل عينيك. هاد الحاجة كتسمى في التنويم المغناطيسي اختبار قابلية الايحاء. ما تنساش تخلي لنا الراي ديالك على التجربة وتقول لنا واش صدقات معاك ولا لا.